السلام عليكم ورحمة الله. موضوع فيديو اليوم هو التلفاز من نوع سامسونج 32 بوصة LOD. بمشكلة التلفاز فاصل تماما، لا يشتغل لا لمبة ولا شيء. الآن سأقوم بفتحه ونكتشف. هذا هو شكل التلفاز من الداخل. التلفاز يشتغل بأدابتر 19 فولت، لا يتوفر على باور سبلاي داخلية، بل هذا الأدابتر. سوف أقوم الآن بفحص الأدابتر هل يخرج 19 فولت جيدة أم لا. إذا نأخذ المالتيمتر ونوصل الأدابتر بالكهرباء. نضع سالب المالتيمتر هنا والموجب سوف نضعه هنا. إذا كما تلاحظون موجودة 19 فولت بشكل مستقر، لا مشكلة فيها. سوف ننتقل إلى المرحلة الموالية. سوف نوصل هذه البوردة مع الأدابتر 19 فولت ونفحص الجهود على هذه الملفات هنا. كل ملف بطبيعة الحال متصل مع IC محول DC to DC. هذا الملف وهذا الملفان هنا، وهذا خاص بالدرايفر ليد يعني بإضاءة الخلفية. إذا نأخذ المالتيمتر الآن ونضع سالب المالتيمتر في القطعة الحديدية على هذا الشكل، والموجب سوف نفحص به الجهد على هذه الملفات. مثلا هذا، لاحظوا هذا 12 فولت موجودة، إذا هذا شغال. هذا الاي سي محول دي سي تو دي سي تدخل له 19 فولت كما تلاحظون، ها هي، ويحولها إلى 12 فولت. إذا ننتقل إلى الملفات الأخرى. هذا الملف كما تلاحظون موجودة عليه يعني 5 فولت، والدخل في هذا الاي سي لاحظوا 12 فولت. إذا هذا المحول دي سي تو دي سي فهو شغال بشكل جيد. وهنا لاحظوا موجود فيوز، هذا عبارة عن فيوز. لاحظوا المفروض أن يوصل 5 فولت كما هي. لاحظوا هنا 5 فولت في هذه الجهة، المفروض أن تكون 5 فولت، بينما موجودة فقط 2 فولت. هذه الجهة 5 فولت وهذه 2 فولت. إذا موجود هنا خلل بالتأكيد، وكما قلت هذا عبارة عن فيوز، هذا صغير. سوف أفصل الكهرباء الآن، أفصل الكهرباء وأحول المالتيمتر إلى وحدة قياس الدايود والجرس، ونفحص هذا الفيوز بوضع الجرس لنرى. المفروض أن يعطي جرس على هذا الشكل. نلاحظ لا يعطي جرس، فقط يعطي قراءة على هذا الشكل. المفروض كما قلت أن يعطي جرس. إذا هذا الفيوز أعتقد بأنه هو سبب المشكل، ولكن قبل تركيب فيوز آخر أو توصيل يعني بسلك رقيق سوف نتأكد هل موجود هنا قصر أو شيء، لأن عادة الفيوز لا يحترق هكذا من تلقاء نفسه، يحترق لوجود سبب. ولهذا سوف أضع الآن سالب المالتيمتر على هذا الشكل، وسوف أبقيه يعني في وضع الجرس، وأفحص من جهة الفيوز هل يوجد قصر. لاحظوا لا يوجد قصر، لا يوجد قصر. سوف أفحص بوحدة المقاومات لنرى يعني قيمة المقاومة الموجودة بين أرضي التلفزيون وهذا الفيوز. لاحظوا كقيمة مقاومة، يعني مقاومة كبيرة، يعني لا مشكلة فيها. إذا لا يوجد قصر ولا يوجد يعني قيمة مقاومة مشكوك في أمرها، يعني تتسبب يعني قيمة مقاومة تكون هي السبب في احتراق هذا الفيوز، يعني لا يوجد. إذا في هذه الحالة سوف أركب يعني فيوز أو أوصل يعني سلك رفيع رقيق جدا، ونجرب إن شاء الله يكون خير. تابعوا.
إذن سأستعمل هذا السلك الرقيق. هذا السلك تحصلون عليه يعني من السماعات سبيكر. الآن سوف أفحص. نأخذ المالتيمتر. السلك موصول بشكل جيد. الآن سأوصل الكهرباء ونرى إن شاء الله يكون خير. بسم الله. نأخذ هذا الجاك هذا. إذن لم يحترق السلك أو شيء. ظهرت لي الآن إضاءة الخلفية شغالة يا أصدقائي. لاحظوا الإضاءة. اللمبة. أعتقد بأن التلفاز الآن شغال. لنلقي بنظرة عليه. هو التلفاز الآن شغال. إذن سبب المشكل كان فقط ذلك الفيوز. إذن كما ترون الآن نأتي لنهاية الفيديو. أتمنى هذا الفيديو أن يفيدكم ويعجبكم، وإلى الفيديو المقبل. مع السلامة.